السلام عليكم أعزائي تلاميذ السنة الثالثة إعدادي. مرحبا بكم في قناتي، قناة تعلم اللغة الفرنسية. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نوريكم بالنسبة للتلاميذ اللي يلاه التحقوا بالسنة الثالثة إعدادي البرنامج والدروس اللي غادي إن شاء الله تقراوهم في اللغة الفرنسية. إذا كنتو باغيين تعرفوا الشرح ديال هاد الدروس وإن شاء الله تفهموه مزيان، اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. شكرا. إذا فيما يخص الدروس ديال اللغة الفرنسية اللي عندكم في السنة الثالثة إعدادي، فهي كتكون من مجموعة ديال الدروس ديال برودكسيون إكريت، ديال لا لونغ، ديال لا كوميونيكاسيون اي ديال كومبريهنسيون إكريت. الوغ فيما يتعلق بالدورة الأولى سيمستر 1 كاين بروميير بارتي فيها سكون أبيل لا كوريسبوندونس، يعني المراسلة. الوغ في هذه المراسلة كاين مجموعة ديال لي ليتر اللي خصكم تعرفوا تكتبوهم. يعني في لا كومبريهنسيون إكريت عندك لا دوموند دوتوريزاسيون، فهمتي، كاين لا ليتر دو ريميرسيمون، كاين اون ليتر دانفيتاسيون. هادشي كلشي فيه الكور وفيه دي زيكزارسيس. كاين لا ليتر دو فو، يعني كيفاش تكتب اون ليتر دو فو، يعني رسالة ديال متمنيات، رسالة ديال اون ليتر دانفيتاسيون، يعني كتانفيتي شي واحد كتعرض عليه، لو دو ريميرسيمون كتشكر ولا كتطلب اوتوريزاسيون. دونك هادو لي ليتر اللي خصكم تعرفوا تكتبوهم في لا كوريسبوندونس. الوغ كاين هنايا لونغ اي كوميونيكاسيون، خصكم هنا تعرفوا شنو هما لي زاكت دو كوميونيكاسيون دو دوموندي، accepter, refuser une autorisation, comment remercier, comment inviter, accepter, refuser une invitation, comment exprimer des vœux, féliciter. La production écrite, comme tu as une demande d'autorisation. يعني طلب ديال l'autorisation، طلب تطلب من شي واحد انك يخليك دير شي حاجه، يعني d'autorisation. lettre de remerciement، يعني رساله شكر، ولا رساله ديال انفيتاسيون، يعني تدعو شي واحد استدعاء، تدعوه لشي شي مثلا شي فات ولا شي حاجه اخرى. الوغ من بعد غادي ندوزو للدروس الاخرين. اذا كاين عاوتاني هنايا ريديجي، كومون ريديجي اون ليتر دو فو او دو فيليسيتاسيون، يعني رساله ديال متمنيات ولا ديال التنويه. الوغ من بعد كتجي الدورة داك سيمستر 1، توجور في سيمستر 1 كاين دوزيام بارتي، كاين لو ريسي دو في. الوغ شنو فيه هاد دوزيام بارتي ديال سيمستر 1 الدورة الأولى؟ كاين كومبريهنسيون إكريت، فيها لو ريسي دو في. شنو هو لو ريسي دو في؟ شنو هو؟ parler de sa ville, parler de son collège. C'est la compréhension écrite. La langue et la communication, comment exprimer ses goûts et ses préférences, la caractérisation, la localisation, le récit de vie, la production écrite. C'est comme un récit de vie، يعني واحد قصة ديال الحياة، ولا نبذة عن حياة ديال شي شخص ما. ديكريغ سا فيل، يعني كيفاش دير الوصف ديال اون فيل، ولا ديكريغ سون كوليج، يعني دير لا ديسكريبسيون، الوصف ديال الكوليج ديالك. هادشي فيما يخص لا برودكسيون إكريت. من بعد ندوزو للمرحلة الثالثة.
إذا هنايا عندنا في المرحلة هذه المرحلة ديال الدورة الثانية فيها سكون أبيل لا نوفيل بوليسيير، يعني قصة بوليسية قصيرة. Alors فيما يخص لا كومبريهنسيون إكريت، سكون تعرفوا شنو هي لا ستركتور دو لا نوفيل بوليسيير، البنية ديال القصة البوليسية. لا سيتوياسيون إنيسيال et l'élément perturbateur، يعني هذا الشيء في الشيما سكون أبيل لو شيما، شيما ناراتيف. كاين لي بيريبيسي، شنو هما لي بيريبيسي في لا نوفيل بوليسيير. عاد كاين شنو هو لا ريزولوسيون دون انيغم، يعني الحل ديال شي لغز اللي تيكون في هذه القصه البوليسيه كيكون فيها الغاز. اذا هذا فيما يتعلق بلا كومبريهنسيون ايكريت. فيما يتعلق باللا لونغ لا كومونيكاسيون، خصكم تعرفوا شنو هي لا كورديناسيون، شنو هما لي طون دو ريسي، شنو هو لو ليكسيك دو جونر بوليسيي، comment exprimer son point de vue، شنو هي la subordonnée relative، شنو هي la comparaison، شنو هما les compléments circonstanciels. فوالا، من بعد غندوزو للمرحلة الأخيرة. إذا من بعد عندكم خصكم تعرفوا شنو هي l'expression de la cause، l'expression de la conséquence، la condition، شنو هي la condition، comment exprimer l'hypothèse، يعني l'expression ديال الفرضية، l'interrogation totale et partielle، l'opposition et la concession، le but. هادو فيما يتعلق بهاد الدروس ديال لا لونغ لا كومونيكاسيون. من بعد كيجيو لا برودكسيون إكريت، يعني الإنشاء. شنو هو لو سينوبسيس دو لا نوفيل، لي بيرسوناج دو لا نوفيل بوليسيير، لي بيريبيسي دو لا نوفيل بوليسيير، imaginer la solution à la nouvelle. هادشي كيدخل في إطار لا برودكسيون إكريت، يعني خصكم قادرين أنكم ديروا هاد لا برودكسيون إكريت. إذا هاد الدروس إلا بغيتو تعرفوهم، تعرفوا الشرح ديالهم، تبعوني على هاد القناة، شاركوا في القناة، فعلوا الجرس باش إن شاء الله تنجحوا في السنة الماجية إن شاء الله، ويكون عندكم امتحان ديال الفرنسية سهل وتجيبوا فيه النقاط مزيانين. اي بون شانس، حظ سعيد.